ودي حلقة جديدة من نجيبه ولا نسيبه. عايزه اقول لكم ان انا كنت عيني عليها من السنه اللي فاتت، رحت عشان اشتريها كان في كذا حاجه. دي اصغر واحده وكانت ب 4000 جنيه، بس انا جبت المقاس اللي بعدها على طول عشان حسيت العجل بتاعها هيكون براكتيكال اكتر على الرمل. انا حبيت جدا فكرتها انها بتشيل حاجات كتير قوي. لو انت ام زيي وعندك اطفال وبتقضي شيل كتير على البحر، هي بجد حل تحفه. بالنسبه لي على الرمله مش صعبه قوي، احسن بكتير لو كنت شايله الحاجات دي كلها على كتفي. هي كمان مناسبه لكبار السن لو بينزلوا يجيبوا حاجات بنفسهم زي السوبر ماركت. الحجم ده كان سعره 5300، بس هي الكواليتي بتاعتها حلوه جدا. طبعا هي على اي حاجه اسفلت خطيرة. هي مريحاني جدا السنة دي في الساحل ولما كل كراكيبي على البحر. واحلى حاجة انها بتطبق، تبقى صغيرة جدا تحط شنطة العربية عشان لما تحتاجيها في اي وقت. مش بتاخد مكان خالص سواء في الاستورج او لو انت بتنقليها من مكان لمكان. انا حاسة كمان انها فكرة تحفة لو انتوا بتعملوا شوبينج. وكمان في بعض البلاد وانتم مسافرين بره، انا شفتها على فكرة مرتين في تركيا، بعد استخدام ليها تقريبا اسبوعين بستخدمها كل يوم. انا شايفة انها عملية جدا، بالذات لو انتوا في مكان فيه لسان لحد البحر. ده غير كمان ان الحاجة بتفضل فيها عالية شوية عن الرمل، فالحاجات مش بتتبهدل خالص. بحب اديكوا انتوا كمان فرصة تقولولي نجيبه ولا نسيبه.